لكن بسرعة كانت طايرة طيارة. خي أستراد. ايه يا ويلي يا ويلي يا ويلي. دغري نزلت من السيارة. هذيك شكلهم إذا حاطين حزام أمان علقوا. مش بعيد عن المحطة. حتى الجيش ركض. ركض يجيبوا طفايات من عندهم. خلص هربجة. هاي فارس. خلص اختك يا حرام. خلص وحمو. أوف.